السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم تحميل أورج 2024 جاهز وبدون أي مشاكل، بس مجرد تنزله وتثبته بجهازك وتقدر تضيف أي set. من راح تدخل عليه راح تطلع عندك هاي الواجهة مالته، موجود بيه بس صوت واحد، يعني مثل البيانو العادي، ايقاعات ما بيه، فارغ، فلازم انت تضيف له set. مثل ما جاي تلاحظون هاي علامة ال VIP اللي جاي يحرك بيها هذا ال gear، هاي اللي موجود بيه VIP، هاي معناته مفتوح وتقدر تضيف اي set. خل نضيف set ونجرب. ننتظر شوية. مثل ما جاي تلاحظون انضاف عندنا ال set، هسه موجودة بيه هواي اصوات وايقاعات. مثل ما شفتوا. بالنسبة للأورج يشتغل على جميع الأجهزة. بالنسبة لهذا الأورج الإصدار يشتغل على جميع الأجهزة وما بي أي مشاكل. هاي عندك هنا مال ترتيل الأصوات اللي مكتوبة mono. أنا أضيف ال set والأورج شغال وما بي أي مشاكل. إن شاء الله بغير فيديوهات اللي أنزلها نشرح على هاي الواجهة وعلى بعض الإعدادات على مود تفتهمون أكثر. أنا كنت قاطع قبل، يعني صار لي فترة طويلة قاطع من القناة، وإن شاء الله راح أرجع عليها وبدون أي انقطاع. تحياتنا للجميع. حمزة أورج.